بسم الله الرحمن الرحيم. هذه سيارتي تاهو، كان فيها مشكلة تأخير في الجير، ولا تعشق زين. وصراحة جيت لي كم ورشة وقالوا هذه يبغى لها شو اسمه توظيف جير، ويبغى طنجرة، ويبغى طرمبة، ويبغى مدري ايش يبغى. صراحة كثروها علي، ورحت لورشة اللي هو أخينا مركز جهاد المحترف، وقابلت واحد قال له جعفر الله يعطيه العافية بيض وجهه، وزبط السيارة. والحين ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يعطيها العافية ويكثر خيره وما قصر. الله يعطيها العافية. شكرا شكرا يا جهاد، وشكرا يا ورشة الجهاد المحترف. الله يعطيكم العافية على شغلكم، بارك الله فيكم. شكرا شكرا.